شوف يا انت يا انتي، اي علاقة ما لقيت فيها الراحة والسعادة، حاسي انه الاهتمام طبيعي يكون منك انت بس، طوالي اقطع العلاقة دي حتى لو كان الزول ده عزيز عليك، لانه لو كان هو ذاته بعزك قدر معزتك ليه كان لقيت منه الاهتمام متبادل. صح، ممكن تكون الأيام الأولى قاسية وصعبة وكل حاجة، بس فترة حتعدي. أحسن تتعذب شوية وترجع نصيح، بدل تقضي عمرك كله متعذب دايس على كرامتك في سبيل إنه زولك ده ممكن يحس ويهتم بيك. الاهتمام ما بنطلب به، الاهتمام بيجي براه يا فردة. صح، أول الأيام بتكون لسه مشتاق ويومك كله ملخبط، بس حبة حبة حتقدر تتعايش مع الوضع الجديد وتحس إنك يا دوب اتنفست وبدأت حياتك من جديد. وقتها حتعرف إنه أنت اخترت الخيار الصح، إنه فراقك له كان لابد مني يكون من زمان. تحمد ربك إنك قدرت تنساه وتتجاوزه وتبدأ حياتك من جديد. خليك قوي، وبإذن الله حتتجاوز كل زول.